غابت الشمس لكن الليل لم يكن رحيما، بل سطع بضوء باهت مشبع باللعنة فوق قمم الجبال، حيث يقبع معبد الكاهنة بربوزا ككتلة من الصمت المرعب. وهناك حان الوقت، وقت لا عودة فيه ولا رحمة. تحرك الكهنة الخمسة بصمت منظم، يتقدمون الممر الحجري وهم يحيطون بجلوريا شقيقة جراند التي كانت تساق نحو مصير كتب لها دون أن تختاره، إلى جبل القربان، حيث سيتم تسليمها للمخلوقات الليلية، ومنها إلى الكاهن زرخ ليحولها ويكسر إنسانيتها، ثم يقيم عليها طقوسه وتجاربه لتصبح رحما لولادة غول جديد في الظلال بعيدا عن الأعين. كان هناك من يراقب، ما إن وقعت عينا وولف على شقيقته حتى اشتعل داخله شيء لا يمكن إخماده، وكاد أن يندفع دون تفكير، لكن يدا قوية أمسكت به قبل أن يتحرك. كان سيلفر وولف وعيناه تقدحان غضبا مكتوما. همس بصوت حاد: هل جننت؟ ستدمر كل شيء. شد قبضته أكثر وأردف وهو يشير بعينيه نحو المعبد. انظر، المكان يعج بالكهنة والحرس. أي حركة الآن تعني نهايتنا ونهايتها. سنلحقهم، لكن من بعيد بصمت. تردد وولف، لكن أنفاسه بقيت مشتعلة بينما أكمل سيلفر وولف بصوت منخفض محسوب: لن نضرب هنا ولا قرب جبالنا ولا جبالكم. إن هاجمنا الآن سيشكون بكم، وإن فعلناها قرب أرضنا سيشكون بنا. يجب أن ننتظر حتى يبتعدوا عن كل جبال البشر، حتى يصبحوا وحدهم في الطريق، بلا دعم بلا أعين. عندها فقط ننقض. لم يكن في كلامه مجال للرفض، فبدأت المطاردة. سلك الكهنة الطريق الطويل الذي يمر أولا فوق السهول الممتدة، ثم صعودا عبر تخوم جبال القمريين، ومن بعدها نحو السلاسل الأخرى التي تقود في النهاية إلى جبل القربان، حيث ينتهي كل شيء أو يبدأ. وعلى مسافة مدروسة كان وولف وسيلفر وولف يتبعانهم، يتحركان ببطء شديد، يتخفيان بين الأشجار والصخور، يراقبان كل خطوة وكل التفاتة وكل توقف، كذئبين ينتظران اللحظة المناسبة للانقضاض دون أن يتركا أثرا يدل على أي شيء يقومان به. لكن الطريق لم يكن طويلا فقط، بل كان مليئا بما لا يمكن التنبؤ به.
أما داخل مدينة بترا فقد وصل لوفر وبرفقته سيفيرون الذي كان قد تخلى عن لون شعره الفضي وأعاده إلى طبيعته، محاولا أن يبدو كأي شخص عادي، لكن التوتر كان يفضحه. كانا يسيران في الشوارع الحجرية، وبينما كان لوفر يرميه بنظرات ازدراء واضحة، كان يتمتم في داخله بغيرة مشتعلة: هذا الأحمق يظن أنه سيسرق قلب مينا مني، يجب أن أقتله. ثم تردد للحظة وكأنه يراجع غروره، وأضاف بثقة متعجرفة: لا، أنا واثق أنها أصبحت أسيرة لنظراتي. من ذا الذي سيجد أقوى مني؟ في المقابل كان سيفيرون يسير وهو يعض على كلماته بامتعاض ويتمتم ساخطا: تبا لك يا لونر، تتركني مع هذا الكائن البدائي وحيد الخلية؟ وفجأة قطع طريقهما، توقف أمامهما جسد. كانت هيلدا، وإلى جانبها أحد القادة، ونظرتها حادة لا تقبل المراوغة. رمقت سيفيرون سريعا ثم سألت لوفر بصرامة: من هذا؟ أجاب لوفر بلا اهتمام: صديق لذلك القمري لونر، طلب مني أن أوصله إلى جراند، يقول أنه سيساعده في علاج والدته. لم تقتنع هيلدا تماما، فسألته مباشرة: وأين لونر؟ هل بقي عند القمريين؟ هز لوفر كتفيه وقال: لا، صادف وولف عند البوابة وهو خارج، ثم قال لنا ادخلا، لدي عمل، وأظن أنه لحق به. في تلك اللحظة اتسعت عينا هيلدا بشكل مفاجئ، وكأن شيئا خطيرا قد انكشف لها. التفتت فورا إلى القائد وقالت بلهجة آمرة: خذه إلى جراند. كانت تشير إلى سيفيرون دون أن ترفع عينيها عنه، ثم بحركة حادة أمسكت ذراع لوفر وجرته نحوها. حاول أن يتملص وقال بانزعاج: ابتعدي عني، أنا متعب. لكن ملامحها كانت قاسية لا تقبل النقاش، وقالت بحدة: تعال ولا تثرثر. لم تمنحه فرصة أخرى، بل سحبته معها بالقوة واتجهت به نحو بوابة المدينة، وهناك أخذت من حراس البوابات بعض العباءات، ثم خرجا منها مسرعين ليسلكا الطريق ذاته الذي مضى فيه لونر، بينما كان القلق يسبق خطواتهما، وكأنها تعلم أن ما ينتظرهم هناك لن يكون مجرد لقاء عابر. بينما كان لونر يتسلل بين الصخور بصمت حذر، كانت عيناه مثبتتين على المعبد، يراقب كل حركة وكل ظل كصياد ينتظر اللحظة المناسبة. وفجأة شعر بحركة خلفه، حركة خفيفة لكنها كانت كافية ليشتعل حذره. في لحظة واحدة أمسك سيفه واستدار بسرعة مستعدا للضرب، لكن ما إن ركز نظره حتى تجمد للحظة، فقد كانت هيلدا ومعها لوفر. اقترب منهما قليلا وهمس بحدة: ما الذي أتى بكما إلى هنا؟ نظرت إليه هيلدا مباشرة وقالت دون مقدمات: أين وولف؟ شد لونر قبضته قليلا ثم قال: أضعت أثره قبل قليل. لكن لماذا أحضرت هذا المجنون معك؟ لم يعجبه الكلام، فاعترض لوفر بصوت مرتفع وقال: لا تقل عني مجنون. لكنه لم يكمل جملته إذ دفع لونر سيفه نحو فمه مثبتا النصل عند شفتيه، وقال بصوت منخفض مرعب: إن تكلمت مرة أخرى سأقتلع لسانك. ساد صمت مشدود، لكن فجأة وصلهم صوت من داخل المعبد، صوت الكاهنة بربوزة. كانت تسأل ببرود: هل أخذ الكهنة الفتاة إلى جبل القربان؟ جاءها الجواب من الداخل: نعم، قبل قليل. ثم خفتت الأصوات وعاد الهدوء. تبادل الثلاثة النظرات، وقالت هيلدا بسرعة: إذن وولف لحق بهم. نظر إليها لونر وسأل: هل تعرفين الطريق؟ أومأت بثقة وقالت: نعم، من هذا الاتجاه. لم يضيعوا الوقت، أخرجت هيلدا عباءة
وقدمتها له وقالت: لنغطي رؤوسنا. ارتداها بسرعة، ثم شق كل واحد منهم طرف عباءته من الأسفل، واستخدم القماش كلثام يغطي نصف الوجه، فلا تظهر الملامح ولا حتى العيون بوضوح. بعدها دون كلمة أخرى بدأوا يتحركون، يتسللون بين الصخور والظلال بثبات وحذر نحو الطريق الذي يقودهم إلى المجهول، حيث تتقاطع المصائر ويقترب الخطر أكثر مع كل خطوة. وفي الطريق نحو جبل القربان كان المسار جبليا متعرجا يخترق غابة كثيفة، حيث الأشجار العالية تحجب الضوء، والظلال كانت تتحرك كأنها تراقب كل من يمر. هناك ومن بين الصخور والجذوع اقترب وولف وسيلفر وولف بحذر، يراقبان الكهنة الخمسة الذين يسوقون جلوريا نحو مصيرها. توقف سيلفر وولف لحظة، ثم همس بخطة سريعة: سألتف من الأمام وأهاجمهم مباشرة، سأشتت انتباههم، وأنت باغتهم من الخلف يا وولف. يجب أن نستغل عنصر المفاجأة، كل واحد منا يقتل واحدا بسرعة، فنقلص عددهم إلى 3 قبل أن يستوعبوا ما حدث. أومأ وولف دون تردد برأسه، وسرعان ما لف كل منهما عباءته بإحكام وتلثم ليخفي ملامحه. في لحظة واحدة انطلق سيلفر وولف يتسلل بخفة بين الأشجار والصخور حتى التف أمامهم دون أن يكشف، ثم خرج كالعاصفة مندفعا نحو أحد الكهنة وغرس سيفه في بطنه بقوة. لم يمنحهم فرصة للرد، بل تبعها بضربة قاتلة أنهت حياته قبل أن يدرك الآخرون ما حدث. وفي نفس اللحظة تماما انقض وولف من الخلف كظل قاتل وطعن الكاهن في ظهره، فسقط ميتا دون أن ينطق بكلمة. توقف الزمن لثانية ثم انفجر. بقي 3 كهنة فقط. أحدهم أمسك جلوريا بقوة وشدها نحوه كدرع بشري وهو يصيح: من أنتما؟ رفعت جلوريا رأسها ورأت وولف، عرفته فورا وامتلأت عيناها بالدموع، وهمست بصوت مرتجف: لماذا؟ لكنها لم تكمل، إذ قاطعها سيلفر وولف بسرعة وبصوت خشن: اصمتي، نحن هنا لنأخذك غنيمة ونسرق ما لديكم. لكن قبل أن يتطور الموقف، صوت حفيف بين الأشجار، ثم خطوات. من هنا مصدر الصوت، تعالوا. وفجأة ظهرت المخلوقات الليلية، كانوا 6. تقدم 3 منهم بينما بقي 3 في الخلف يراقبون. بدأ المتقدمون يضحكون بسخرية وهم ينظرون إلى الكهنة: منظركم مخزن. ثم نظروا نحو وولف وسيلفر وولف، وأضاف أحدهم باستهزاء: طفلان يحاصرانكم. قال أحد الكهنة بسرعة محاولا استعداد السيطرة: نحن في مهمة إيصال الأضحية إلى جبل القربان، وهذان باغتان تولوا أمرهما، ونحن سنكمل الطريق. صرخ وولف بغضب: لن أسمح لك أيها الوغد. لكن الضحك ارتفع أكثر، وفي الخلف تحرك 3 الآخرون. أحدهم كان ضخما، شعره أسود وملامحه قاسية كالصخر. الثاني أضخم من البشر بمرة ونصف، جسده مرعب وعيناه مظلمتان. أما الثالث فكان مختلفا، حجمه طبيعي، لكن شعره نصفه أسود ونصفه فضي، وكان واضحا أنه القائد. تقدم خطوة واحدة فقط، فساد الصمت، وكأن الجميع أدرك أن المعركة الحقيقية لم تبدأ بعد. تقدم قائدهم خطوة وصوته هادئ لكنه آمر لا يقبل النقاش: أنتم أيها الكهنة امضوا في طريقكم. ثم أشار بيده نحو المخلوقات 3 وقال ببرود: اقبضوا على الطفلين أحياء، يجب أن نأخذهما إلى القلعة.
اشتعل غضب وولف فورا وصرخ متحديا: لن أسمح لكم، وانطلق نحو الكهنة محاولا الوصول إليهم قبل أن يساقوا بعيدا. لكن أحد المخلوقات اعترض طريقه في لحظة، فاصطدم به بقوة هائلة وطرح وولف أرضا بعنف. وفي الجهة الأخرى اندفع سيلفر وولف لإنقاذها، لكن مخلوقا آخر هاجمه مباشرة، فاصطدمت سيوفهما بشرارة حادة، ومع ذلك لم يترك له مجال، إذ تدخل مخلوق ثالث من الجانب محاولا طعنه، ولولا أن سيلفر وولف تعثر وسقط أرضا في اللحظة الأخيرة لانغرس النصل في جسده. خلال لحظات بدأت المخلوقات الثلاث تقترب منهم ببطء كصيادين يطوقون فريستهم، ومد أحدهم يده نحو وولف ليمسكه، بينما اتجه الآخر نحو سيلفر وولف. لكن في لمح البصر تغير كل شيء. اندفعت ضربتان خاطفتان من العدم، وارتفعت رؤوس المخلوقين في الهواء قبل أن تسقط أرضا، بينما بقيت الأجساد تتحرك لثوان كأنها ترفض الموت. كان لونر وهيلدا قد وصلا، لم يمنحا جسد المخلوق فرصة ليستعيد توازنه، فقفز لونر عاليا ثم هوى عليه بقوة شاقا إياه إلى نصفين، وهو يقول ببرود: قاتل الآن، لن تتحرك. أما الآخر فلم يترك له حتى هذا الوقت، إذ اندفع لوفر وهو يصرخ رافعا صخرة ضخمة بكل ما يملك من قوة، ثم أسقطها على جسدي بعنف ساحق محطما إياه تماما. ساد الصمت لثانية، لكن التهديد الحقيقي ما زال واقفا. بقي المخلوق الثالث محاصرا بين لونر وهيلدا ولوفر، ولم يمنح أي فرصة للنجاة، إذ انهالوا عليه بطراوة، ضربات متتابعة بلا رحمة، حتى تحطم جسده تحت سيوفهم وتحول إلى أشلاء ممزقة، وكأنهم أرادوا إنهاءه بالكامل لا مجرد قتله. لكن ذلك لم يكن سوى نهاية البداية، إذ بقيت ثلاثة مخلوقات أخرى مختلفة تماما عن البقية، أكثر ثباتا وأكثر خطرا. تقدم قائدهم خطوة وصفق ببطء وكأن ما رآه أعجبه، وقال بنبرة حادة تحمل سخرية خفيفة: رائع، قاتلتم بشكل جيد، لكن هذا حدكم. ثم أدار رأسه نحو الكهنة وأشار بيده بلا مبالاة: خذوا الأضحية وامضوا، لم يعد لي شأن بكم، لدينا هدف أهم من حمايتكم الآن. لم يتردد الكهنة فسحبوا غلوريا وبدأوا بالانسحاب بسرعة، لكن هيلدا اندفعت فورا لإيقافهم، غير أن أحد المخلوقات اعترض طريقها في لحظة، رافعا سيفه ليمنعها. كان جسده أضخم منها بكثير، وملامحه تدل بوضوح على أصل جبلي صلب وقاس كالصخر. أما في الجهة الأخرى صرخ لوفر بغضب: لن أسمح لكم أيها الأوغاد، وانطلق ليلحق بالكهنة، لكنه لم يقطع سوى خطوات قليلة حتى وجد نفسه وجها لوجه مع مخلوق غول ضخم. ورغم أن لوفر كان قوي البنية، إلا أن خصمه كان أكبر منه بنصف مرة، فاصطدم به وأوقفه بالقوة. أما لونر فلم يتحرك نحو الكهنة، كانت عيناه على القائد، ذلك الذي يقف بثبات وشعره نصفه فضي ونصفه أسود. شعر لونر بشيء غريب يتسلل داخله، إحساس ثقيل أشبه بالخوف، لكنه لم يكن خوفا عاديا، بل حدسا عميقا بأن ما أمامه ليس خصما يمكن الاستهانة به. همس في داخله: ما هذا الشعور؟ إنه مريب. التفت بسرعة نحو وولف وسيلفر وولف وقال بصوت حازم: الحقوا بالكهنة، اقتلوهم الآن أيها الشجعان، هيا. لم يترددا وانطلقا فورا خلفهم، تاركين خلفهما ساحة
توشك أن تتحول إلى معركة مختلفة تماما. في تلك اللحظة تحرك القائد، استل سيفه ببطء، سيف نصفه فضي ونصفه الآخر أسود. ارتجف جسد لونر دون إرادة، واتسعت عيناه وشهق بصوت خافت لكنه مليء بالقلق. إنه أحد السيوف الأسطورية. تقدم القائد خطوة ونظر إليه بثبات، ثم قال بنبرة واثقة: لا بد أنك قائدهم. رفع سيفه قليلا وأضاف: تعال وأرني ما لديك. وهنا بدأت المعركة الحقيقية. كان القتال بين هيلدا وخصمها عنيفا منذ البداية، فكل ضربة من ذلك المخلوق كانت ثقيلة كأنها تسقط من جبل. ومع أول اصطدام مباشر بينهما اندفعت قوته نحوها كالإعصار، فقذفها بعيدا لترتطم بجذع شجرة وتسقط أرضا بقسوة. بالكاد استعادت توازنها ونهضت، لكن الخطر لم يمنحها وقتا، إذ شقت الهواء قطعة ضخمة من شجرة. نصف جذع محطم كان يتجه نحوها بسرعة هائلة، محطما، فانخفضت فورا وتفادته، ثم التفتت لترى مصدره، فإذا به مقذوفا من قبل لوفر، حيث لوفر كان يلهث يهرب من ضربة غول عملاق. وحين تفادى لوفر هراوته ارتطمت الهراوة بالشجرة فحطمتها وتطايرت أجزاؤها في كل اتجاه. صرخت هيلدا بغضب وهي تنظر إليه: استدرجه بعيدا أيها الأحمق، ستقتلنا بشظاياك. ثم تمتمت في داخلها: يجب أن أبعد خصمي عن ساحة القتال. فبدأت بمناورته، تهاجمه بخفة ثم تتراجع خطوة، ثم تعاود الهجوم، تسحبه تدريجيا بعيدا عن الآخرين، حتى انفصلا عن تلك المعركة أو عن مركز المعركة. عندها تغير أسلوبها، أصبحت أسرع، أدق، أكثر فتكا. اندفع المخلوق نحوها بضربة قاطعة، لكنها انخفضت تحت ذراعه بانسيابية وشقت بطنه بسيفها، غير أن جسده لم يتأثر كما توقعت. فهجم عليها من الأعلى بضربة ثقيلة، استندت على الأرض بكل قوتها وصدتها بصعوبة، لكن قبل أن تستعيد توازنها وجه لها لكمة بيده الحرة، فتناثر الدم من أنفها وسقطت أرضا، وشعرت بدوار يلف رأسها. حاول إنهاءها بضربة جديدة، لكنها قفزت للخلف بغريزة بحتة دون توازن كامل، تقاتل فقط لتبقى واقفة. في الجهة المقابلة كان وولف وسيلفر وولف قد لحقا بالكهنة وأدركوهما، فبدأ قائد الكهنة بالفرار وهو يجر غلوريا بعنف، بينما تصدى الكاهنان الآخران لوولف وسيلفر وولف، واندفعت المعركة بينهما مواجهة مباشرة. كانت غلوريا تسحب وهي تبكي وتقاوم، تصرخ: دعني! فصاح بها وولف من بعيد: تماسكي، أبطئيه. عندها بدأت تقاوم الكاهن بكل ما تملك، فصفعها بقوة حتى تناثر الدم من فمها وسقطت أرضا، لكنها لم تستسلم. وقعت عيناها على غصن يابس ملطخ بدمها، فمدت يدها إليه وأمسكته. اقترب منها الكاهن ليمسكها مجددا، لكن في تلك اللحظة التي انحنى فيها طعنته في عينه. صرخ الكاهن صرخة مدوية وتركها يتلوى من الألم، فاستغلت الفرصة واندفعت هاربة في الخلف. كانت معركة وولف وسيلفر وولف على أشدها، وقد أسندا ظهريهما لبعض، كل يواجه كاهنا من جهة، حيث لكل واحد كاهن، يتحركان بتناغم واضح، يصدان ويهاجمان في آن واحد. كان الكاهن الذي يواجه وولف يوجه ضربات ثقيلة تضغط عليه باستمرار، لكن فجأة تشتت. ضربة مفاجئة ارتطمت برأسه، التفت ليجد غلوريا خلفه تمسك صخرة أخرى وضربته مجددا في وجهه. ترنح
قبل أن يستعيد وعيه أو يرفع سيفه نحوها باغته وولف بطعنة مباشرة اخترقت ظهره وسقط بلا حركة. المعركة لم تنتهي بعد، لكن ميزانها بدأ يميل. في تلك اللحظة التفت وولف نحو الكاهن المتبقي واندفع نحوه دون تردد، ومن الجهة الأخرى انقض سيلفر وولف فحاصراه بينهما، وتوالت الطعنات من الجانبين بلا رحمة حتى عجز عن الصمود وسقط أرضا غارقا بدمه. ما إن انتهى حتى استدار وولف بسرعة نحو غلوريا وارتمى في حضنها يحتضنها بقوة كأنه يخشى أن تضيع منه مجددا. بينما كانت تبكي وتقول بصمت بصوت مرتجف: كنت أعلم أنك لن تتخلى عني أيها المجنون. لكن لحظة الأمان لم تدم، فخلفهما مباشرة كان الكاهن الذي أصيب بعينه قد نهض بصعوبة ممسكا سيفه يتقدم بخطوات متعثرة نحوهم وعيناه تغليان حقدا. وقبل أن يصل انطلق سيف سيلفر وولف من يده كرمح قاتل، شق الهواء واستقر في صدر الكاهن، فارتجف جسده وسقط بلا حراك. تقدم سيلفر وولف فورا، انتزع سيفه من صدره وقال بلهجة حازمة: علينا العودة الآن. لكن فجأة صوت، حركة بين الأشجار. في لحظة واحدة انخفض الثلاثة واختبأوا خلف صخرة قريبة، أنفاسهم محبوسة وأعينهم تراقب. لم تمضي ثوان حتى ظهرت عدة مخلوقات تسير غير بعيد عنهم، خطواتهم ثقيلة وصوتهم خافت لكنه واضح. أشار سيلفر وولف بيده لوولف وغلوريا أن يلزموا الصمت، وبقي يراقبهم بدقة، لكن شيئا ما رآه جعله يشهق دون إرادة. في الحال وضع وولف يده على فمه وأشار له بالهدوء. توقفت المخلوقات للحظة كأنها شعرت بشيء، ثم واصلت طريقها ببطء حتى ابتعدت. بعد أن اختفوا همس وولف: علينا العودة، هيا. بدأوا بالتحرك، لكن وولف لاحظ شرود سيلفر وولف فنظر إليه وقال: ما بك؟ هز رأسه سريعا وقال: لا شيء لا شيء. في مكان آخر كانت معركة لوفر والغول قد تحولت إلى صراع بدائي، قتال قوة ضد قوة، حتى كأنها معركة كسر العظم. اندفع الغول بهراواته الضخمة نحو لوفر، لكن لوفر تصدى لها بسيفه وثبت الضرب رغم الفارق الهائل في الحجم. فاتسعت عينا الغول بدهشة وهو يقول: بشري يستطيع صد ضربة غول؟ ابتسم لوفر بثقة ساخرة وقال: أنا أيضا غول، لكنني غول الحب. ثم قفز فجأة ووجه لكمة قوية أطاحت بالغول أرضا وهو يتمتم في داخله: أين أنت يا مينا؟ كم كنت أتمنى أن تريني الآن. نهض الغول ببطء يمسح التراب والعشب عن وجهه وقال بازدراء: لا تثرثر، كنت ألهو معك فقط أيها القزم. ثم رفع هراوته بكل قوة وضرب بها نحو لوفر ضربة ساحقة. تصدى لوفر مرة أخرى بسيفه مبتسما، لكن الابتسامة لم تدم، إذ بدأ يشعر بضغط هائل يتزايد على ذراعيه. ثم فجأة فقد الإحساس بالأرض تحت قدميه. صوت صفير الرياح اخترق أذنه، كان يطير. في لحظة ارتطم بشجرة بعنف فتحطمت وسقطت فوقه مدفونة بوزنها، بينما الغبار يتصاعد من حوله معلنا أن المعركة لم تنتهي بعد. لكن القتال الحقيقي لم يكن هناك، بل هنا، بين لونر وقائد المخلوقات. كانت مبارزة من عالم آخر، صراع مهارة ودقة أمام قوة مرعبة، حيث لم يكن أي خطأ مسموح. كان لونر
يتحرك بخفة محسوبة، يجعل سيفه ينزلق مع ضربات خصمه بدل أن يصطدم بها مباشرة، وهو يفكر بسرعة: أي صدام مباشر سيكسر سيفي؟ لم يكن سيفه يتحمل تلك القوة، لذلك كان يقاتل بعقله قبل جسده، يراوغ، ينحرف، ويتفادى كل ضربة وكأنها الموت نفسه. اندفع هنا القائد بضربة هائلة، فاختار لونر القفز عاليا لتفاديها، لكن الصدمة كانت مرعبة، إذ شقت الضربة الصخرة خلفه إلى نصفين كأنها لم تكن شيئا. وفي الهواء استدار لونر وركل القائد بقدمه في وجهه، لكن رد فعل القائد كانت أسرع مما توقع، فقد أمسك القائد ساقه بيد واحدة ثم قذفه نحو الأرض بقوة ساحقة، فارتطم لونر بقسوة وشعر بدوار يجتاح رأسه، وتلاشى صوته الداخلي للحظات. فتح عينيه بصعوبة ليجد القائد واقفا فوقه يبتسم ابتسامة باردة، وقال: انتهى الأمر. رفع سيفه ببطء استعدادا لإنهاء كل شيء. حاول لونر أن يتحرك، أن يمد يده نحو سيفه، لكنه أدرك الحقيقة المرعبة: سيفه بعيد، لقد طار من يده. ولا وقت. تبا. هوى السيف نحو صدره، لكن قبل أن يصل اصطدام. كتلة ضخمة اندفعت من الجانب وارتطمت بالقائد بعنف، فقذفته بعيدا. سقطت تلك الكتلة قرب لونر والغبار يتناثر حولها، فالتفت ليرى منقذه، وإذ به لوفر، وجهه مغطى بالدماء وثيابه ممزقة وصدره يعلو ويهبط بعنف وهو يلهث. نظر إليه لونر بدهشة وقال: ما الذي أتى بك إلى هنا؟ رد لوفر وهو يلتقط أنفاسه بصعوبة: وهل تظن أنني جئت بإرادتي؟ ومن بعيد جاء صوت الغول: أين أنت أيها القزم؟ تعال تعال، لم تسلني بعد. نظر لوفر نحو الصوت ثم عاد بنظره إلى لونر وقال بسرعة: اذهب أنت له ودعني أقاتل خصمك. اتسعت عينا لونر قليلا ثم قال بحدة: أيها الغبي، لن تصمد أمامه لثواني، خصمك ليس سوى حشرة مقارنة بهذا. حينها لونر نهض وابتسم وقال بثقة مستفزة: اهرب إن شئت، لكن بعد أن أقتل خصمي سأعود لأخبر مينامينا بما رأيت. توقف لحظة ثم أكمل بابتسامة ساخرة: وأي ضعيف كانت ستقع في حبه. في تلك اللحظة اشتعلت عينا لوفر غضبا: إذن أنت متآمر مع ذلك المجنون الأصفر سيفيرون ضدي. شد قبضته بقوة وقال بصوت مليء بالحقد: سأعود وأقتل الغول ثم أقتلك. وثب فجأة وعاد إلى ساحة القتال. أما خلفه فكان القائد قد نهض من جديد يمسك سيفه ويبتسم، وكأن المعركة بدأت الآن. أما هيلدا فكانت تعاني أمام خصمها بشكل واضح، إذ أن الضربة التي تلقتها على رأسها بدأت تؤثر عليها بشدة، فصار العالم يدور من حولها، وتثاقلت أنفاسها وفقدت توازنها تدريجيا، وكانت بحاجة إلى لحظة واحدة فقط لتستعيد تركيزها. لكن خصمها لم يكن من النوع الذي يمنح فرصا. اندفع نحوها بسلسلة من الضربات العنيفة، يضغط عليها بلا توقف، يجبرها على التراجع خطوة بعد أخرى. حاولت أن تتماسك فنهضت واقفة، لكنها ما إن تقدمت خطوة حتى تمايل جسدها واهتزت رؤيتها، فسقطت على ركبة واحدة، بينما كان هو يقترب ببطء يبتسم ابتسامة قاسية وقال بصوت خشن: ستكونين أما حاضنة قوية. ثم رفع سيفه عاليا استعدادا لإنهائها بضربة واحدة، ولكن
قبل أن يهبط السيف توقف، اصطدم سيفه بسيفين، رفع نظره بدهشة ليجد وولف وسيلفر وولف ابتسما وقالا معا: نحن خصماك. اشتعل القتال من جديد، لكن هذه المرة لم يكن عشوائيا، بل كان منسقا بدقة. تحرك وولف وسيلفر وولف بتناغم مذهل، وكأنهما عقل واحد يفهم كل منهما حركة الآخر دون حاجة لكلمة. كان أحدهما يوهم الخصم أنه سيشتبك معه مباشرة، ثم ينسحب في اللحظة الأخيرة ليظهر الآخر من زاوية عمياء ويوجه طعنة خاطفة، فيدخل الخصم في دوامة من الارتباك. وفي الخلف كانت غلوريا تحتضن هيلدا، تساعدها على البقاء واعية، وهي تقول بصوت مختلط بالدموع: حتى أنت يا هيلدا أتيت من أجلي؟ كنت أتمنى هذا من شقيقي الأكبر. تنفست هيلدا بصعوبة ثم قالت وهي تلهث: طالما لديك شقيق مثل وولف فلا حاجة لك بغيره. في تلك اللحظة تبادل وولف وسيلفر وولف نظرة سريعة، ثم ابتسما وقالا بصوت واحد: لنبدأ مناورة الإعصار. تحركا فورا وبدأا بالدوران حول الخصم من جهتين متقابلتين بخطوات سريعة ودائرية، حتى أصبح محاصرا في مركزها، يدور بعينيه محاولا تتبعهما، لا يعرف من سيهاجم أولا. اندفع أحدهما نحوه، وقبل الاشتباك انسحب. فجأة فهجم الآخر من الجهة المقابلة، فاستدار الخصم بسرعة وهو يقول بثقة: توقعت. لكنه لم يكمل. طعن من تحت الإبط، ضربة دقيقة من سيلفر وولف قطعت العضلة التي تحرك ذراعه، فارتخت يده فجأة وسقط سيفه منها، لكنه لم يستسلم، فأمسك سيفه باليد الأخرى وهجم بشراسة أكبر محاولا تعويض النقص. استمرت المناوشة بنفس النمط: خداع، انسحاب، التفاف، وضربات خاطفة، حتى أصبح الخصم أبطأ، أكثر إرهاقا وأكثر انكشافا. وفجأة سقط رأسه، لكن ليس بسيفهما بل بسيف هيلدا التي استغلت انشغاله الكامل بهما وتقدمت بصمت، ثم أنهت الأمر بضربة واحدة نظيفة. سقط الجسد بلا رأس، وقبل أن ينهار تماما اندفع الثلاثة نحوه ومزقوه بطراوة، كأنهم ينهون تهديدا لا يجب أن يعود. لكن ما إن انتهى كل شيء حتى خارت قوى هيلدا وسقطت. أسرع وولف وسيلفر وولف أمسكا بها قبل أن ترتطم بالأرض، فحملوها بينهما بينما كانت تستند عليهما. أنفاسها ثقيلة، لكن عينيها تحملان شيئا مختلفا الآن. حاولوا التقدم نحو ساحة القتال، لكن هيلدا رفعت يدها بسرعة وقالت بلهجة حازمة: إياكم، تلك المعركة ليست لنا، إنها وحشية وقد تتأذون إن اقتربتم. اكتفوا بالمراقبة من بعيد. توقفوا واكتفوا بالنظر، وكانت أقرب المعارك إليهم معركة الغيلان. هناك كان غول الحب لوفر يواجه الغول المخلوق، اصطدام قوة بقوة، والصخور تتطاير مع كل ضربة، والأشجار تتحطم كأنها أعواد يابسة، والأرض نفسها ترتجف تحت أقدامهما. نظر الغول إلى لوفر بابتسامة متوحشة وقال: أيها القزم، بدأت تعجبني، لكنك لن تصمد أكثر. في الخلف همس سيلفر وولف بحماس: هيا لنشجعه، وكاد أن يصرخ باسمه، لكن وولف وضع يده بسرعة على فمه وقال بحدة: إياك أن تنطق اسمه، لا نريد أن يكشف أمرنا. لكن لفت الصوت انتباه لوفر. انحرفت عينا لوفر نحو الصوت للحظة، وفي تلك اللحظة تحديدا سقط لثام سيلفر وولف جزئيا قبل أن يعيده سريعا.
لكن تلك اللمحة كانت كافية. ضاقت عينا لوفر قليلا وقال في نفسه: هذا شقيق تلك القمرية صديقة مينامينا، إذا سيرى كل شيء وسيخبرهم. ثم ابتسم داخليا وقال: هذه فرصتك يا لوفر. لكن شروده كاد يكلفه حياته. اندفع الغول فجأة بهراوته الضخمة وهو يزأر: انتهى أمرك. وفي تلك اللحظة التفت لوفر نحوه، لكن شيئا تغير. نظراته كانت غريبة مشعة، كأنها تحمل حبا حقيقيا. تردد الغول للحظة وهو يفكر: ما به هذا المجنون؟ هل ينظر إلي وكأنني معشوقته؟ ثم هز رأسه بعنف وقال: لا يهم، سأحطم جمجمته. رفع هراوته بكل قوة وضرب بها نحو رأس لوفر ضربة كفيلة بسحقه. لكن لوفر ألقى سيفه وفتح ذراعيه وسط ظهور الجميع. قال سيلفر وولف بصدمة: ما الذي يفعله هذا المجنون؟ هل يستسلم؟ الهراوة اقتربت لحظة واحدة فقط ثم توقفت، حيث أمسكها لوفر بيديه العاريتين. ثبت قبضته على رأس الهراوة بقوة مرعبة، فتجمد الغول في مكانه وعيناه متسعتان. كيف لبشري أن يوقف هراوتي؟ لكن الصدمة لم تنتهي، حيث بدأ لوفر يسحب والغول لم يترك هراوته، لكن قوة سحب لوفر كانت أعظم، حتى بدأ الغول يجر معه خطوة ثم أخرى حتى كاد أن يلتصق به. أخذ لوفر نفسا عميقا ثم ترك الهراوة فجأة وشد قبضته وقال بصوت عميق: ضربة الغول العاشق. وانطلقت قبضته لتصيب منتصف وجه الغول. وفي تلك اللحظة حدث ما لا يصدقه عقل. تحطم رأس الغول بالكامل، تناثرت جمجمته إلى أشلاء، وسقط جسده واقفا للحظة ثم انهار بلا حراك. ساد الصمت، لكن لوفر لم ينتهي. أمسك الهراوة وقفز عاليا ثم هوى بها على الجسد بقوة هائلة، فطار الجسد في الهواء ككرة ميتة. هبط لوفر ببطء، التقط سيفه، أغمده بهدوء، ثم نظر إلى الهراوة واحتفظ بها كأنها غنيمة. ومن بعيد كان الجميع ينظر إليه ليس كحليف فقط، بل كشيء آخر، شيء لا يمكن التنبؤ به. ساد الصمت للحظة ثم تحولت أنظار الجميع نحو أقسى ساحة في الميدان. كان لونر ساقطا أمامهم، وجهه ملطخ بالدماء، أنفاسه متقطعة، وجسده بالكاد يقف. تقدموا نحوه بسرعة واستعدوا جميعا للقتال. فقالت هيلدا بحزم: سنقاتل معا، لن يستطيع هزيمتنا. لكن لونر وهو يلهث رفع يده بصعوبة وقال: سيقتلكم جميعا، إنه ليس كما تظنون، إنه يحمل سيفا أسطوريا. ابتعدوا وعودوا إلى جبالكم. اشتعل غضب وولف فورا وقال: لن نتخلى عنك. فرد لونر بحدة رغم ضعفه: مهمتكم انتهت، لا تتحامقوا فنموت جميعا حينها. تدخل سيلفر وولف وقال بثبات: سيلحق بي العار إن تركت قمريا ورائي. صمت لونر للحظة ثم قال بنبرة مختلفة أكثر جدية: حسنا، اذهبوا بعيدا من تلك الجهة، ابقوا خارج دائرة القتال وراقبوا فقط. إن قتلني اهربوا فورا نحو جبالكم، وإن تمكنت منه نرحل معا، لكن إياكم والاقتراب، لأنني سأكون أخطر عليكم منه. تردد وولف ثم قال بإصرار:
أنت صديقنا ولن تكون خطرا علينا. عندها نظر إليه لونر نظرة غامضة وقال بهدوء: بعد قليل لن أكون صديقا لأحد. لم يفهموا، لكنهم أطاعوا، تراجعوا وركضوا مبتعدين. وفي تلك اللحظة حاول القائد التقدم لمنعهم، لكن لونر وقف في طريقه وقال بصوت عميق: أنا خصمك الآن، لكنني سأصبح شخصا آخر. مد يده إلى صدره وبسيفه شق القماشة. ظهرت قلادة القمر، ثم جرح صدره. تدلت القلادة على الجرح واختلطت بدمه. رفع رأسه ببطء نحو السماء. القمر كان باردا وكان بدرا. وهنا اشتعلت عيناه بضوء القمر، نور بارد مخيف كأنه ليس بشريا. في الجهة المقابلة تغيرت ملامح القائد. نظر إلى سيفه ثم إلى القمر، وسيفه بدأ يشع أيضا. همس بدهشة: ما هذا الشعور؟ الهواء تغير، الأرض سكنت، والزمن توقف. ثم ارتفعت الطاقات وتقابلت النظرات ليبدأ صراع لا ينتمي لهذا العالم. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ماذا سيجري في هذه المعركة.